أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. في الخطبة الماضية ذكرت لكم أحداث غزوة أحد، وأذكر الآن مختصرا ما كتبه المصلح الموعود رضي الله عنه بهذا الخصوص. قال حضرته: بعد فرار جيش كفار مكة من المعركة في بدر عادوا فأعلنوا عن نيتهم في مهاجمة المدينة ثانية لينتقموا من المسلمين لما تلقوا هزيمة في هذه المعركة. وبعد عام واحد شنوا هجومهم وهم في عدة تامة، لقد أحسوا بالمهانة وبالعار، حتى أن رؤساء مكة حرموا على أقرباء الذين لقوا مصرعهم في بدر أن يبكوا حدادا عليهم، وقرروا توفير أرباح القوافل التجارية من أجل الحرب القادمة. وهكذا هاجم المدينة جيش من 3000 مقاتل بكامل العدة والعتاد والاستعداد تحت قيادة أبي سفيان. طلب النبي صلى الله عليه وسلم من الصحابة مشورة فيما إذا كان ينبغي مواجهة العدو في المدينة أو خارجها. وكان هو صلى الله عليه وسلم يرى أن ينتظر هجوم العدو، فبالتالي يكون العدو مسؤولا عن بداية الحرب، كما سيكون من السهل للمسلمين مواجهة العدو وهم جالسون في بيوتهم. ولكن الشباب المسلمين الذين لم تتح لهم فرصة المساهمة في غزوة بدر وكانوا في حسرة وشوق للاستشهاد في سبيل الله أصروا على ألا يحرموا من شرف الشهادة في سبيل الله. فقبل الرسول صلى الله عليه وسلم رأيهم، وعند الاستشارة ذكر النبي صلى الله عليه وسلم رؤيا رآها، فقال: إني رأيت بقرات تذبح، ورأيت في ذباب سيفي ثلما، ورأيت أني أدخلت يدي في درع حصينة، ورأيت أنني أمتطي كبشا. سأله الصحابة عن تفسير ذلك، فقال صلى الله عليه وسلم: أما ذبح البقر فالمراد به استشهاد بعض أصحابي في الحرب، وأما انفصام سيفي فأولتها شخصا كبيرا من أهل بيتي يستشهد، أو قد أصاب أنا بضرر ما في هذه المهمة. أما إدخالي يدي في الدرع الحصينة فيعني أننا لو بقينا في المدينة كان خيرا لنا،
وأما ركوب الكبش فأولته أننا سنتغلب على قائد الكافرين وأنه سيقتل بأيدي المسلمين. فمع أنه كان واضحا من هذه الرؤيا وتفسيرها أن البقاء في المدينة أفضل للمسلمين، غير أن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يصر على ذلك، لأن تفسير الرؤيا كان من اجتهاده ولم يكن وحيا تلقاه، فقبل رأي الأغلبية وقرر الخروج للقاء العدو. هناك استعارات كامنة في الرؤى، وذكر المسيح الموعود عليه السلام حول الاستعارات الكامنة في رؤى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لا تخفى على الذين قرأوا الأحاديث الاستعارات الموجودة في مكاشفات النبي صلى الله عليه وسلم ورؤاه. فمرة رأى صلى الله عليه وسلم أنه يلبس في يديه سوارين من ذهب، فأولهما بكذابين أعلنا النبوة كذبا. ومرة أخرى رأى صلى الله عليه وسلم في الرؤيا والكشف أن بقرات تذبح، وكان المراد منها الصحابة الذين استشهدوا في معركة أحد. وهناك أمثلة كثيرة من هذا القبيل توجد في مكاشفات الأنبياء الآخرين أيضا، حيث كشف لهم في الظاهر شيء وكان المراد الحقيقي منه شيء آخر. فإن وجود الاستعارات والمجاز في كلام الأنبياء ليس أمرا شاذا أو نادر الوقوع. على أي حال، لما تقرر مواجهة العدو خارج المدينة، أمر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه للاستعداد للحرب، كما أنه بنفسه أيضا أخذ يستعد لها، وورد تفصيل ذلك كما يلي. كما ذكر، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كارها الخروج بناء على الرؤيا، فلم يزالوا برسول الله صلى الله عليه وسلم حتى وافق على ذلك. فصلى الجمعة بالناس ثم وعظهم وأمرهم بالجد والشجاعة في الحرب، وبشرهم بأن لهم النصرة ما صبروا. ثم أمرهم بالتهيؤ لعدوهم، ففرح الناس بذلك. ثم صلى بالناس العصر وقد حشدوا، كما حضر أهل العوالي. ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم بيته، ومعه أبو بكر وعمر رضي الله عنهما، فعمماه وألبساه لأمته. واصطف الناس ينتظرون خروجه صلى الله عليه وسلم، فقال لهم سعد بن معاذ وأسيد بن حضير: استكرهتم رسول الله صلى الله عليه وسلم على الخروج، فردوا الأمر إليه، أي فما أمركم به وما رآه يكون خيرا لنا فأطيعوه. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد لبس لأمته وظاهر بين درعين، أي لبس درعا فوق درع، وهما ذات الفضول وفضة. وذات الفضول هي التي أرسلها إليه صلى الله عليه وسلم سعد بن عبادة رضي الله عنه حين سار إلى بدر، وهي التي مات صلى الله عليه وسلم عنها وهي مرهونة عند اليهودي، وافتكها أبو بكر رضي الله عنه، أي أدى مالا واسترجعها.
كان النبي صلى الله عليه وسلم قد تقلد السيف في جنبه وألقى الترس على ظهره. وفي رواية ركب صلى الله عليه وسلم فرسه السكب وتقلد القوس وأخذ قناته بيده. على أي حال من الممكن أن يكون قد جمع بين ذلك، ولعل بناء الاختلاف على اختلاف رؤية الناس. فلما خرج النبي صلى الله عليه وسلم لابسا لأمته أخبر أن مالك بن عمرو النجاري قد توفي، وأن نعشه قد وضع في مكان مخصص للصلاة عليه. فصلى صلى الله عليه وسلم عليه الجنازة قبل الخروج، فقال له بعض الصحابة: ما كان لنا أن نخالفك ولا نستكرهك على الخروج، فاصنع ما شئت. وفي رواية: فإن شئت عدم الخروج من المدينة فاقعد. فقال صلى الله عليه وسلم: ما ينبغي لنبي إذا لبس لأمته أن يضعها حتى يحكم الله بينه وبين أعدائه. وفي رواية: حتى يقاتل. ذكر ميرزا بشير أحمد تهيؤ النبي صلى الله عليه وسلم للحرب وشعور الصحابة بالخطأ، فقال: لقد دخل النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيته حيث لبس عمامته بمساعدة من أبي بكر وعمر رضي الله عنهما، ولبس لباسه، ثم تقلد لأمته، ثم خرج بسم الله تعالى. ولكن في هذه الأثناء شعر الشباب بخطئهم لما نبههم بعض الصحابة أنه ما كان ينبغي لهم الإصرار على رأيهم مقابل رأي النبي صلى الله عليه وسلم، فأبدى معظمهم الندم. فحين رأوا النبي صلى الله عليه وسلم لابسا السلاح والدرعين والخوذ وغير ذلك زاد ندمهم، وقالوا له متفقين: يا رسول الله، لقد أخطأنا بالإصرار على رأينا على رأيك، فاصنع ما بدا لك فسيكون فيه الخير إن شاء الله. فقال صلى الله عليه وسلم: لا ينبغي لنبي الله إذا لبس السلاح أن يضعها حتى يحكم الله، فامضوا على اسم الله تعالى فلكم النصر ما صبرتم. لقد تكلم سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه أيضا عن هذا الموضوع، فقال: حين خرج النبي صلى الله عليه وسلم من بيته ندم الصحابة الشباب وقالوا: يا رسول الله، إنما رأيك صواب، إذ يجب أن نتصدى للعدو في المدينة. فقال: إن نبي الله حين يلبس الدرع فلا يضعه، فالآن سنتقدم إلى الأمام مهما يكن من الأمر، ولئن صبرتم فسوف يحالفكم نصر الله. باختصار، بدأ تجهيز الجيش الإسلامي، وانطلق النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة بجيش قوامه 1000 شخص، وطلب 3 رماح وربط عليها 3 ألوية، ثم دفع لواء الأوس لأسيد بن حضير، ودفع لواء الخزرج إلى الحباب بن المنذر، ويرى البعض أنه دفعه لسعد بن عبادة، ودفع لواء المهاجرين إلى سيدنا علي، واستخلف عبد الله بن أم مكتوم على المدينة ليؤم الصلاة.
ثم ركب صلى الله عليه وسلم حصانه السكب फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घोड़े وعلق ترسه وأمسك بيده رمحه. कमान को गले में डाला وقد ورد في رواية में लिया أن عند المسلمين يوم أحد كان حصانان، أحدهما عند النبي صلى الله عليه وسلم واسمه السكب، والثاني كان عند أبي بردة واسمه ملاوح. और दूसरा घोड़ा हज़रत अबू وكان المسلمون أيضا قد تزينوا بالسلاح، وفيهم 100 دارع. وبدأ السعدان أي سعد بن معاذ وسعد بن عبادة يعدوان أمامه صلى الله عليه وسلم، وكانا دارعين. وكان الصحابة الآخرون على يمينه ويساره. فلما بلغ الثنية رأى جيشا مسلحا وكان لسلاحهم دوي، فسأل صلى الله عليه وسلم: ما هذا؟ فقال له الصحابة الكرام: هؤلاء حلفاء عبد الله بن أبي من اليهود. यहूद में से अब्दुल्ला बिन उबई के فسأل: هل أسلم اليهود؟ فقيل له: لا. فقال: لن نستعين بالكفار على المشركين. तो आपने फरमाया हम मुशरिकीन के खिलाफ قد كتب عن ذلك حضرة ميرزا بشير أحمد أيضا فقال: ثم جهز النبي صلى الله عليه وسلم 3 ألوية للجيش الإسلامي، فدفع لواء الأوس إلى أسيد بن حضير، ودفع لواء الخزرج إلى الحباب بن المنذر، ودفع لواء المهاجرين إلى سيدنا علي. ولاحقا سلم هذا اللواء لمصعب بن عمير، واستخلف عبد الله بن أم مكتوم على المدينة ليؤم الصلاة. وخرج من المدينة في جماعة كبيرة من الصحابة بعد صلاة العصر، وخرج سيد الأوس والخزرج سعد بن معاذ وسعد بن عبادة يعدوان دارعين أمام راحلة النبي صلى الله عليه وسلم، بينما الصحابة الآخرون كانوا يمشون على يمينه ويساره. وانطلق النبي صلى الله عليه وسلم ونزل بموضع الشيخين، وهما جبلان حول المدينة، ثم استعرض أوضاع الجيش وأعاد غلمانا كانوا في رأيه لم يبلغوا 15 من عمرهم، أو كان عمرهم 14 سنة. जिनके मुतालिक आपने अंदाजा लगाया कि वो 15 وعن الإمام الشافعي أنه صلى الله عليه وسلم أعاد 17 غلاما عرضوا عليه صلى الله عليه وسلم، وكان عمرهم 14 عاما. वापस कर दिया जो आपके सामने ثم عرض عليه غلمان لهم 15 عاما فسمح لهم بالذهاب معه، فالذين أعيدوا لصغر سنهم كانوا أولادا متحمسين، وذكرت أسماء بعضهم أيضا في الروايات، وهم عبد الله بن عمر وزيد بن ثابت وأسامة بن زيد وزيد بن الأرقم وبراء بن عازب أسيد بن ظهير وأرابة بن الأوس وأبو سعيد الخدري وأوس بن ثابت وسعد بن بحير وابن معاوية البجلي وسعيد بن حبتة، وحبتة هذه أمه، وسعد بن عقيب وزيد بن جارية وجابر بن عبد الله. साद बिन उकैब وهذا ليس جابر بن عبد الله الذي روى الأحاديث. ورافع بن خديج وسمرة ابن جندب. فقيل للنبي صلى الله عليه وسلم عن رافع بن خديج أنه يجيد الرماية فأجازه، فكان صلى الله عليه وسلم أولا رده، ولما علم أنه رام جيد سمح له بالذهاب معه. فقال سمرة بن جندب: يا رسول الله، قد سمحت لرافع بن خديج بالذهاب معك ورددتني مع أنني أقوى منه في المصارعة. فقال لهما أن يتصارعا، فصرع سمرة رافعا فأذن له النبي صلى الله عليه وسلم بالذهاب معه. तो आपने फरमाया कि तुम दोनों कुश्ती करो। कुश्ती में समरा ने राफे को पिछाड़ दिया तो आपने उसको भी इजाज़त दे दी। फिर रिवायत में आगे जिक्र है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लश्कर के मुआयना से फारग हुए और सूरज गुरूब हो गया ثم ورد في الرواية: فلما فرغ العرض غابت الشمس أذن بلال بالمغرب، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بأصحابه، ثم أذن العشاء فصلى بهم وبات بالشيخين.
واستعمل على الحرس تلك الليلة محمد بن مسلمة في 50 رجلا يطوفون بالعسكر. وقال صلى الله عليه وسلم: من يحفظنا الليلة؟ أي من سوف يحرس النبي صلى الله عليه وسلم والجيش كله، ومن يكون قريبا من حضرته صلى الله عليه وسلم. وكان يقصد من ذلك أن يتأكد من الحرس جيدا. فقام ذكوان بن عبد قيس فلبس درعه وأخذ درقته، فكان يحرس رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يفارقه. ونام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى كان السحر. وفي رواية أنه صلى الله عليه وسلم قال صباحا: رأيت في الرؤيا أن الملائكة يغسلون حمزة. وعن ذلك كتب حضرة ميرزا بشير أحمد في كتابه سيرة خاتم النبيين: أحد جبل يقع على بعد 3 أميال إلى شمال المدينة. في منتصف الطريق عسكر النبي صلى الله عليه وسلم بموضع قريب من المدينة يسمى بالشيخين، فأمر صلى الله عليه وسلم بعرض العسكر الإسلامي، فاستصغر غلمانا جاءوا متحمسين للجهاد فردهم، فأمر عبد الله بن عمر وأسامة بن زيد وأبو سعيد الخدري وغيرهم بالعودة. وكان رافع بن خديج من الأولاد الذين أمروا العودة، ولكنه كان يجيد الرماية، فشفع له والده إلى النبي صلى الله عليه وسلم بأن يسمح له بالمشاركة في الجهاد بسبب مهارته في الرماية. فرفع النبي صلى الله عليه وسلم بصره إلى رافع فوجده ينتصب كالجنود الشجعان لكي يبدو نشطا وطويلا، فنجحت حيلته هذه وسمح له النبي صلى الله عليه وسلم بالخروج معه للجهاد. وكان سمرة بن الجندب بين هؤلاء الأولاد الذين أمروا بالعودة، فلما رأى ذلك ذهب إلى أبيه وقال له: إذا كان رافع قد سمح له بالخروج للجهاد فليسمح لي أيضا، لأنني أقوى منه وأهزمه في المصارعة. ففرح الأب بإخلاص ابنه فرحا شديدا، وأتى به النبي صلى الله عليه وسلم وأخبره بما يتمناه ابنه. فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم وقال: فليتصارع رافع وسمرة لنعلم من الأقوى. فصرع سمرة رافعا في لمح البصر، فأجازه رسول الله صلى الله عليه وسلم للسير معه. وهكذا فرح هذا الصبي البريء. وكان المساء قد حان، فأذن بلال، وصلى الصحابة وراء النبي صلى الله عليه وسلم، ثم نزل المسلمون في ذلك المكان للمبيت. وجعل النبي صلى الله عليه وسلم محمد بن مسلمة مسؤولا عن الحراسة بالليل، فظل طوال الليل يطوف بجيش من المسلمين مع 50 من أصحابه. وكان عبد الله بن أبي بن سلول قد خرج في أول الأمر، ولكنه رجع فيما بعد من الطريق. وبيان ذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سار عند السحر من مكان يدعى الشيخين، فحانت صلاة الفجر بالشوط، وهو مكان بين المدينة ووادي قناة. ومن هنالك رجع عبد الله ابن أبي بن سلول ومن معه من أهل النفاق، وهم 300 رجل خاذلين النبي صلى الله عليه وسلم. وقال عبد الله بن سلول عند الانصراف: عصاني، يعني النبي صلى الله عليه وسلم، وأطاع الولدان الأغرار، ولا ندري على ما نقتل أنفسنا، ارجعوا أيها الناس.
فرجع المنافقون بأمر رئيسهم خاذلين المسلمين. فلما رآهم عبد الله بن عمرو وهو والد جابر رضي الله عنهما وكان في الخزرج كعبد الله بن أبي، قال لهم: يا قوم، أنشدكم الله، هل يليق بكم أن تخذلوا قومكم ونبيكم والعدو أمامكم بكل قوته ومنعته؟ قالوا: لو نعلم أنكم ستقاتلون ما خرجنا معكم، كنا نظن أنه يكون هناك قتال. وهكذا أبوا إلا الانصراف، مع أنهم خرجوا من قبل بعد أن أعدوا عدتهم للقتال. فقال لهم عبد الله بن عمرو: أهلككم الله يا أعداء الله، فسيغني الله عنكم نبيه. وفي رواية نقلها العلامة ابن الجوزي: لما رأى بنو سلمة وبنو حارثة عبد الله بن أبي قد خذل وغدر، هموا بالانصراف، وكانوا جناحين من العسكر، ولكن عصمهم الله من هذه المعصية وامتنعوا عن العودة، فأنزل قوله تعالى: إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وبعد غدر عبد الله بن أبي وأصحابه 300 بقي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم 700 رجل فقط. بعد انصراف ابن أبي عائدا قالت الأنصار: يا رسول الله، ألا نستعين بحلفائنا من يهود، أي يهود المدينة؟ ولعلهم عنوا بهم بني قريظة لكونهم حلفاء لسعد بن معاذ وهو سيد الأوس. وقال بعضهم: كان سعد في الأنصار كأبي بكر في المهاجرين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا حاجة لنا فيهم. وكتب حضرة ميرزا بشير أحمد بهذا الشأن في اليوم التالي، يوم السبت 15 من شوال من السنة 3 الهجرية، الموافق 31 مارس عام 624 الميلادي، تقدم الجيش المسلم وقت السحر، وصلوا الفجر في الطريق، وبلغوا سفح جبل أحد في الصباح الباكر. وغدر الخبيث رأس المنافقين عبد الله بن أبي بن سلول بالمسلمين في هذا المقام، وانفصل مع 300 من زملائه عن الجيش المسلم، ورجع إلى المدينة قائلا: لم يأخذ محمد صلى الله عليه وسلم برأيي، وأخذ برأي الشبان الأغرار، وخرج من المدينة، فلن أقاتل معه العدو. فحاول البعض نصحه من عنده بأن هذا الغدر لا يجوز، لكنه لم يستمع لأحد، وظل يقول: هذه ليست بحرب. ولو كانت حربا لشهدتها، إنما هو إلقاء للنفس في التهلكة. وبعد ذلك نقص عدد المسلمين إلى 700 شخص فقط، إزاء 3000 من المحاربين الكفار، أي كانوا أقل من ربع الكفار، كما كان الجيش المسلم أقل من جيش قريش راحلة وسلاحا وعتادا، إذ لم يكن عندهم سوى 100 دارع وفرسين 2، بينما كان في جيش الكفار 700 دارع و200 فرس و3000 بعير.
وفي هذه الحالة من الضعف التي كان المسلمون يدركونها جيدا، أصابت خيانة عبد الله بن أبي و300 من أصحابه بعضا من ضعاف القلوب من المسلمين بالقلق والاضطراب، وبدأ بعضهم يتزعزع. وكما أشار القرآن الكريم إلى ذلك، ففي هذه الحالة من الذعر والاضطراب أرادت قبيلتان من المسلمين وهما بنو حارثة وبنو سلمة العودة إلى المدينة، ولكن كان في قلوبهم نور الإيمان فتثبتوا بعد الاضطراب ثانية، ولم يبرحوا مع سيدهم رغم رؤية أسباب الموت ماثلة أمام أعينهم. وقال حضرة المصلح الموعود بهذا الشأن: سار الرسول صلى الله عليه وسلم من المدينة في جيش قوامه 1000 جندي، ونزل للمبيت على مسافة قليلة من المدينة. وكان من عادة الرسول صلى الله عليه وسلم أنه إذا اقترب من العدو ترك جيشه ليستريح قليلا ويرتب عدته. وعند صلاة الفجر خرج صلى الله عليه وسلم، فعلم أن بعض اليهود قد انضموا للمسلمين بحجة نصرة قبائل المدينة التي بينها وبينهم معاهدات، ولكنه صلى الله عليه وسلم كان على علم بكيد اليهود ومؤامراتهم، فأمر بإرجاعهم. فانسحب عبد الله بن أبي بن سلول زعيم المنافقين مع 300 من أتباعه قائلا: لم يعد الأمر قتالا الآن، إنما هو إلقاء النفس في التهلكة. إذن كان هذا أحد أسباب انصرافه وخذلانه للمسلمين، حيث اعترض على عدم ضم المسلمين لليهود إلى صفوفهم، وقال إنهم يلقون بأنفسهم إلى التهلكة إذ يمنعون من جاءوا لنصرتهم في القتال. فكانت النتيجة نقصان عدد المسلمين إلى 700 مقاتل، فصاروا أقل من ربع جيش الكفار عددا وأضعف منهم عدة وعتادا بكثير، إذ كان قوام جيش الكافرين 700 مدرع إزاء 100 مدرع مسلم فقط، و100 فرس إزاء فرسين فقط لدى المسلمين. لما وصل النبي صلى الله عليه وسلم بجيشه إلى حرة بني حارثة، ذب فرس أحد الصحابة بذنبه فأصاب كلاب سيفه، وأحس بالتهديد فاستل سيفه فورا. يقول الراوي: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب الفأل الحسن ولا يعتاف، فقال النبي صلى الله عليه وسلم له: يا صاحب السيف شم سيفك، إني أخال السيوف ستسل اليوم فيكثر سلها، هذا ما يتفاءل منه. ثم خاطب النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة فقال: من رجل يخرج بنا على القوم من كثب من طريق لا يمر بنا عليهم. فقال أبو خيثمة: أنا يا رسول الله. قال ابن سعد وآخرون أن اسمه أبو حثمة. فأخذه مع المسلمين من حرة بني حارثة وأراضيهم حتى وصل إلى شعب أحد ونزل هناك، فجعل ظهره وعسكره إلى أحد واستقبل المدينة. وهنا خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلمين، وصف المسلمون بأصل أحد، وحانت صلاة الفجر يوم السبت والمسلمون يرون المشركين. فأذن بلال وأقام، وصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بأصحابه الصبح صفوفا. قال محمد بن عمر الأسلمي: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم فخطب الناس فقال: أيها الناس، أوصيكم بما أوصاني الله تعالى في كتابه من العمل بطاعته والتناهي عن محارمه، ثم إنكم اليوم بمنزل أجر وذخر لمن ذكر الذي عليه، ثم وطن نفسه له على الصبر واليقين والجد والنشاط، أي لا بد من الصبر وتحقيق هدفكم الذي جئتم من أجله، فإن جهاد العدو شديد كريه، قليل من يصبر عليه إلا من عزم الله تعالى رشده، فإن الله تعالى مع من أطاعه
وإن الشيطان مع من عصاه، فافتتحوا أعمالكم بالصبر على الجهاد، والتمسوا بذلك ما وعدكم الله تعالى، وعليكم بالذي أمركم به، فإني حريص على رشدكم. وإن الاختلاف والتنازع والتثبيط من أمر العجز والضعف مما لا يحب الله تعالى، أي ينبغي ألا يكون اختلاف، ولا يعطي عليه النصر ولا الظفر. يا أيها الناس، جدد في صدري أن من كان على حرام فرق الله تعالى بينه وبينه، لا يحب الله أن يرتكب عبده حراما، ومن رغب له عنه غفر الله له ذنبه. ومن صلى علي صلاة صلى الله عليه وملائكته 10، ومن أحسن من مسلم أو كافر وقع أجره على الله في عاجل دنياه وآجل آخرته. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فعليه الجمعة، إلا صبيا أو امرأة أو مريضا أو عبدا مملوكا، ومن استغنى عنها استغنى الله عنه. كأن النبي صلى الله عليه وسلم أسدى بالنصائح شاملة، لعله رأى بناء على الرؤى أن يسدي بنصائح شاملة، ثم قال: والله غني حميد، ما أعلم من عمل يقربكم إلى الله تعالى إلا وقد أمرتكم به، ولا أعلم من عمل يقربكم إلى النار إلا وقد نهيتكم عنه، وأنه قد نفث في روعي الروح الأمين أنه لن تموت نفس حتى تستوفي أقصى رزقها، لا ينقص منه شيء وإن أبطأ عنها، أي إن الله تعالى يجزي الأعمال، والمراد من الرزق هنا جميع أنواع الرزق. فاتقوا الله ربكم وأجملوا في طلب الرزق، ولا يحملنكم استبطاؤه أن تطلبوه بمعصية الله تعالى، أي اسعوا للأعمال الصالحة والأخلاق العالية والرزق الطيب، فإنه لا يقدر على ما عنده إلا بطاعته. قد بين لكم الحلال والحرام، غير أن بينهما شبها من الأمر لم يعلمها كثير من الناس إلا من عصم الله تعالى، فمن تركها حفظ عرضه ودينه، ومن وقع فيها كان كالراعي إلى جنب الحمى أو شك أن يقع فيه. وليس ملك إلا وله حمى، ألا وإن حمى الله تعالى محارمه. والمؤمن من المؤمنين كالرأس من الجسد، إذا اشتكى تداعى عليه سائر جسده. لو تذكر المسلمون هذه الأشياء اليوم فلن يجرؤ أي عدو على الاعتداء عليهم. يروي الخليفة الأول للمسيح الموعود رضي الله عنه إن العدو وصل من مكة إلى المدينة يوم أحد. العدة الحربية التي جاء بها أبو سفيان من الشام، والتي لمنعها والتخلص منها ذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى بدر، حيث انكسرت قوة الكفر، الآن جمعت نفس العدة لمحاربة المسلمين. ويشير القرآن إليه وإلى منفقه في الآية التالية: إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة. انضم إلى قريش بنو تهامة وبني كنانة في هذه الحرب، وبلغ عدد جيش الكفار 3000، وجميع القوات مسلحة
700 منهم من الركاب المدرعين، وكلهم مصممون على الانتقام من المسلمين عاجلا. الجيش الغاضب تماما من هذه القبائل الصغيرة بقيادة أبو سفيان عزز جبهته في مكان معين شمال شرق المدينة، ولم تكن المسافة بينها وبين المدينة سوى مضيق جبل أحد. وفي هذه المرحلة بدأ الكفار في تدمير حقول وحدائق أهل المدينة المنورة، فغضب الصحابة غضبا شديدا من ذلك، وحميتهم للإسلام دفعتهم إلى الانتقام، فألحوا على النبي صلى الله عليه وسلم للسماح لهم بالدفاع. لقد خرج النبي من المدينة مع 1000 نسمة. عبد الله بن أبي زعيم عاش في المدينة وكان مع المسلمين في الظاهر، انفصل الآن عن المسلمين مع 300 من رجاله أثناء المعركة، وفي هذا الوقت الصعب مما خفض عدد المسلمين من 1000 إلى 700. لم يكن في هذا العدد الصغير سوى حصانين، لكن المجاهدين استمروا في التقدم بكل شجاعة، وبعد أن عبروا بساتين النخل وصلوا إلى جبل أحد، وبقي عسكر الإسلام في كنف هذا الجبل طوال الليل، وبعد صلاة الفجر في الصباح تجمعوا في الميدان، وعندها بدأت المعركة، وسأذكر تفاصيلها لاحقا إن شاء الله. أطلب الدعاء للفلسطينيين بين حين وآخر، فاستمروا في الدعاء. بعد انتهاء الهدنة مؤخرا يحدث نفس الشيء كما كان يتوقع، وتقوم الحكومة الإسرائيلية بقصف مهاجمة كل منطقة في غزة بكثافة أكبر من ذي قبل، ويستشهد الأطفال والمدنيون الأبرياء من جديد. والآن قال عنه حتى عضو الكونغرس الأمريكي الذي هو يهودي على الأغلب: الآن كفى، لقد تخطى الأمر حده، يجب على أمريكا أن تلعب دورها في إيقاف القتال. الآن بدأ الرئيس الأمريكي أيضا يقول بصوت خافت جدا أنه يجب إيقاف إطلاق الرصاص والقصف الجاري في الشمال والجنوب على حد سواء، بينما كان يقال من قبل إن على الناس أن يهاجروا من المنطقة الشمالية ولن يتضرروا. أما الآن فالحال نفسها سائدة في تلك المنطقة أيضا، ولكن ليس منشأ كلام الرئيس الأمريكي هو مواساة البشرية، يجب ألا نسيء فهمها، بل الحق سببها عائد إلى مصلحته الشخصية، لأن الانتخابات في أمريكا قريبة، والشباب هنالك يبدون ردة فعلهم الآن ويطالبون بإيقاف الحرب. كذلك هناك مواطنون أمريكان مسلمون أيضا يرفعون عقيرتهم. إذن كل ما يقوم به الرئيس الأمريكي إنما هو لكسب الأصوات، وليس مآله مواساة الفلسطينيين أو المسلمين. كذلك بدأ الآن صوت البلاد الإسلامية يتقوى إلى حد ما، ولكن لن تتحقق الفائدة ما لم يسعوا لإيقاف الحرب متحدين. ندعو الله تعالى أن يخلق فيهم الوحدة. العالم غير المسلم يعرف جيدا أنه لا وحدة في المسلمين، بل هم عاكفون على قتل بعضهم بعضا. انظروا إلى ما يحدث في اليمن والبلاد الأخرى، إذ يقتل الآلاف بل مئات آلاف من الأطفال وغيرهم من الأبرياء على أيدي المسلمين في بعض الأماكن، وهذا ما يشجع الأغيار، فهم يحسبون أنه لن يحدث شيء إن ظلمناهم، لأنهم بأنفسهم يظلمون بعضهم بعضا، فما دام المسلمون لا يأبهون بأرواح المسلمين فأنى للأعداء أن يأبهوا بها. لقد حذر الله تعالى في القرآن بشدة من قتل مسلم مسلما، وهو أن قاتل المسلم سيكون من أهل النار. ندعو الله تعالى أن يتحد المسلمون ويكونوا سببا لرفع الظلم عن العالم بدلا من الاقتتال فيما بينهم. تحاول الأمم المتحدة أيضا رفع صوتها قليلا، ولكن من يسمع لها؟ تقول الأمم المتحدة بين حين وآخر:
بأننا سنفعل كذا وكذا، ولكنها ليست قادرة على فعل شيء لأنه لا يسمع لها أحد، إذ تستخدم القوى الكبرى حقها في الفيتو. ندعو الله تعالى أن يرحم المسلمين. على أي حال، علينا كما أرسلت رسالة من قبل إلى فروع الجماعة أن نوجه في دائرة نفوذنا أنظار رجال السياسة فيما حولنا باستمرار إلى إنهاء هذا الظلم الجاري. ويجب أن تروجوا في حلقة معارفكم أن علينا أن نسعى جاهدين لإنهاء هذا الظلم. أنقذ الله الأبرياء من الظلم. بعد الصلاة سأصلي صلاة الغائب على مرحومين، أولاهما هي المرحومة مسعودة بيغم، أرملة داعية الجماعة الأسبق في هولندا السيد عبد الحكيم أكمل، وتوفيت قبل بضعة أيام. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان جد المرحومة من الأم ميان عبد الصمد، وأبو جدها ميان فتح دين من سكان قرية سكوان قرب قاديان، وكان من أصحاب المسيح الموعود عليه السلام. لقد قامت المرحومة بخدمة الجماعة مع زوجها في هولندا إلى سنين طويلة. في عام 1957 سافر السيد عبد الحكيم أكمل إلى هولندا لأول مرة بأمر من سيدنا الخليفة الثاني رضي الله عنه، ولم تصحبه زوجته حين ذاك، ثم سافرت إلى هولندا في عام 1969. بعد فترة عاد زوجها إلى باكستان، ثم سافرت المرحومة إلى هولندا في عام 1986. فقد قضت 15 عاما تقريبا وحدها بعد الزواج في أثناء خدمة زوجها خارج باكستان. من أبرز خدمات المرحومة في أثناء إقامتها في هولندا تأسيس لجنة إماء الله هناك، وكان لها شرف كونها أول رئيس لجنة إماء الله. كانت علاقتها مع الخلافة مبنية على إخلاص ووفاء كبيرين. كانت سيدة تقية وورعة جدا وملتزمة بالصلاة والصوم، ومشتركة في نظام الوصية. تركت وراءها 3 أبناء وبنتا، وكلهم يخدمون الجماعة بطريقة أو أخرى بإخلاص كبير. كان أحد أبنائها رئيس مجلس أنصار الله في هولندا، وإن ابنها الثاني أيضا قد انتخب رئيسا لمجلس أنصار الله في هذه السنة على ما أظن، وهو يخدم الجماعة إضافة إلى هذا المنصب أيضا. ندعو الله تعالى أن يغفر للمرحومة ويرحمها ويوفق أولادها للاستمرار في حسناتها. والجنازة الثانية هي للمرحوم الأستاذ عبد المجيد، الذي كان قد نذر حياته، وكان معلما في المدرسة الثانوية تعليم الإسلام في ربوة. بعد التقاعد قبل بضع سنين كان قد استقر في كندا وتوفي هنالك. إنا لله وإنا إليه راجعون. وقد ترك وراءه أرملة و3 أبناء وابنتين. يقول ابنه السيد مظهر مجيد: إن والدي كان يتحلى بمزايا كثيرة، منها أنه قضى حياته كالدراويش وبتواضع شديد. تقول والدتنا إنها وجدته منذ الزواج متحليا بسيرة ملائكية. بعد الزواج ببضع سنين وجدته ذات يوم يدعو الله تعالى في الصلاة بصوت عال، وسألته بعد الصلاة: ماذا كنت تدعو؟ قال: أتمنى أن أنذر حياتي وأخدم كمعلم في مدرسة تعليم الإسلام في ربوة. كان حينها يعمل في منطقة أخرى. ودعوت الله تعالى أن يحقق الله أمنيتي ويرضي زوجتي أيضا بذلك ويشرح صدرها. فقالت له زوجته: ابعث إلى سيدنا أمير المؤمنين رسالة بهذا الشأن فورا. ففعل بفضل الله تعالى وقبل طلبه، وكان ذلك في زمن الخليفة الثاني رضي الله عنه، فانتقل المرحوم إلى ربوة. يتابع ابنه قائلا: كلما استلم والدنا راتبه كان يأتي إلى سكرتير المال فورا ويدفع التبرع الواجب عليه، ويقدم المبلغ المتبقي لوالدتنا. فقد عاش ظروفا صعبة جدا بعد انتقاله إلى ربوة، ولكنه لم يشكو قط ولم يطمع في الأشياء الدنيوية. كان ينصح إخوته وأخواته بأداء الصلاة في ميقاتها والاعتصام بالجماعة والخلافة دائما. في تلك الأيام لم تكن ظروف الجماعة المالية جيدة، فواجه ضيقا ماليا كثيرا، ولكنه عاش بالصبر والمثابرة دائما حين كان معلما في المدرسة. أقول: عندما كنت أدرس في المدرسة جاء المرحوم إلى ربوة معلما في ربوة،
ليس الأمر أن ابنا يمدح أباه، بل لاحظت بنفسي أيضا أنه كان فعلا يتحلى بالمزايا المذكورة. كان غير الأحمديين أيضا متأثرين به. في عام 1985 رفعته الحكومة منصبا، ثم أممت الحكومة المدارس في عام 1973 أو 1974. بقي المرحوم في المدرسة في ربوة إلى فترة، وكما قلت رفعته الحكومة منصبا وأرسلته إلى مدينة بهيرة بصفته مديرا للمدرسة الإسلامية الثانوية. كان نائب المدير في المدرسة وإماما في المسجد المحلي أيضا، وكان يبدو أنه يعارض المرحوم لكونه أحمديا، ولكنه كان يحترمه كثيرا بسبب حسن أخلاقه ويكرمه كثيرا ويعامله بأدب كبير. يقول الراوي أنه سمع نائب المدير يقول للمعلمين الآخرين إن هذا الشخص يتحلى بسيرة الملائكة مع كونه أحمديا. أقول هكذا كان المرحوم سببا لتبليغ دعوة الجماعة بصمت، وكان يترك تأثيره الطيب على المعارضين أيضا. كان تلاميذه كثيرا ما يأتون لملاقاته ويذكرون له أنهم كانوا تلاميذه، ولكن المرحوم كان دائما يفتخر بتلاميذه الذين نذروا حياتهم في سبيل الله، وكان يذكر بكل سعادة أن فلانا وفلانا من تلاميذي قد نذروا حياتهم، وكان يحترمهم كثيرا. ندعو الله تعالى أن يغفر للمرحوم ويرحمه ويرفع درجاته ويوفق أولاده أيضا للاستمرار في حسناته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.